بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي من جديد في سلسلة دروس المحرك التزامني موتور سينكرون. في المرة السابقة قمنا بعمل التحكم الشعاعي، ولكن لم نستخدم المحول الكهربائي لونديلير إلكتريك، واستخدمنا إشارة التحكم من أجل تغذية المحرك، وهذا أمر غير معقول وغير عملي ولا يمكن تطبيقه في الواقع، لأن التحكم سيعطي الإشارة وعمل المحول هو ترجمة هذه الإشارة إلى قيم حقيقية وتطبيقها على المحرك. هذه الإشارة تتمثل في التوتر الكهربائي. في هذا الدرس سنقوم بعمل Association pour Commande Ondulaire Moteur حتى تكون الحلقة مكتملة وواقعية. قبل أن نبدأ في شرح هذا الجزء سأشرح بعض النقاط المهمة ربما يستفيد منها بعض الطلبة وتكون لديهم صورة أوسع عن التحكم الشعاعي، حتى لا يبقى المفهوم ضيق فيما نقوم بعمله. العمل الذي سنقوم به بطبيعة الحال هو إرسال إشارة التوتر الكهربائي إلى المحول لونديلير انفرتر، ولونديلير سيحولها إلى إشارات حقيقية ونطبقها على المحول. كلما كان التوتر الصادر من المحول أقرب إلى القيمة المرجعية كلما كان أداء التحكم أفضل. بالنسبة إلى المحول الكهربائي المستخدم هنا هو اونديلير اون تونسيون. لماذا؟ لأن الإشارات التي نرسلها إلى المحول هي إشارات للتوتر، إذن هو محول توتر اونديلير دو تونسيون. لو فرضنا أن المحول الذي لدينا هو محول تيار كهربائي اوندولار دو كورون، يعني أنه يكفي إرسال إشارات التيار ولا يجب إرسال إشارات التوتر. هنا سيقوم المحول بمراقبة التيار الخاص بالمحرك أو التيار الذاهب إلى المحرك، ويحاول تحقيق القيم المرجعية. هنا يكفي فقط عمل تحويل بارك انطلاقا من اي كوادراتيك لتحصيل اي ا واي بي واي سي المرجعية، ومن ثم نكون قد حققنا العلاقة الخطية بالنسبة إلى العزم. ويمكن كذلك انطلاقا من اي ا واي بي واي سي المرجعية نستخدم ريجولاتور بي اي بعد مقارنة التيار لتحديد في ا وفي بي وفي سي المرجعية. هنا يسمى ديكوبلاج بار ريجولاتور بي. في السابق لم نقم بعمل هذا الديكوبلاج، قمنا فقط بعمل ديكوبلاج بار ريتور ديتا انطلاقا من النموذج الخاص بالمحرك، وحددنا في A وفي B وفي C المرجعية. إذن يوجد ديكوبلاج بار ريتور ديتا، ديكوبلاج بار ريجولاتور بي وديكوبلاج بار كومبونساسيون. ربما سيأتي وقت ونتكلم عن النقطة الثالثة. الآن نحن سنهتم فقط بالتحكم الذي قمنا به، وهو باستخدام ديكوبلاج بار ريتور ديتا بعد تحديد في ديريكت وفي كوادراتيك المرجعية، وكذلك أوميجا اس هي نفسها أوميجا اس المعطاة أو المرجعية سواء كانت كهربائية أو ميكانيكية. الفرق هنا نومبر دي بير دي بول. نقوم باستخدام اوندولار دي تونسيون. بطبيعة الحال المحول الخاص بالتوتر يحتاج إشارات المرجعية في A وفي B وفي C. للحصول على هذه القيم المرجعية في المحور A و B و C، لأن المحول كما قلنا نستخدمه بالنسبة إلى المحور A B C، سوف نستخدم تحويل بارك العكسي. تحويل بارك العكسي ل V direct و V quadratic وأوميجا اس نتحصل على في A وفي B وفي C. الآن نذهب إلى المطلب ونقوم بعمل Association Ondulaire Commande Vectorielle et Moteur Synchrone وليس أسynchron. لدينا هنا محاكاة التحكم الشعاعي التي قمنا بعملها في الدرس السابق حتى نقوم بإضافة المحول الكهربائي. كما قلنا نقوم بتحويل بارك العكسي ل V direct و V quadratic، ومن ثم نتحصل على في A B C المرجعية، ومن ثم المحول الكهربائي، ثم تحويل بارك من أجل تغذية نموذج المحرك الخاص ببارك. سوف نعيد
عمل تحويل بارك، لدينا هنا function. سوف نستخدم ميكس. في هذا الميكس لدينا اي واحد هي في ديريكت ريفيرونس، واثنين هي في كوادراتيك ريفيرونس، والثالثة خاصة بثيتا، أي أقوم بعمل تكامل للسرعة الزاوية ثيتا إلكتريك. طبعا نقوم أولا بكتابة عبارة في ريفيرونس، أي كتابة عبارة بارك العكسية بالنسبة إلى في لدينا جذر 2/3 مضروب في، نفتح قوس، لدينا اي واحد المتمثلة في ديريكت في كوسينيس تيتا المتمثلة في اي 3، نغلق القوس، ناقص اي 2 المتمثلة في كوادراتيك مضروبة في سينيس اي 3 المتمثلة في تيتا، نغلق القوس الخاص بالسينيس وثم القوس الخاص بهذا الجزء. هنا قمنا بكتابة عبارة في ريفيرونس. نفس الشيء نقوم بنسخ هذا من أجل في بي ومن أجل في سي. الفرق هنا لدينا في بي نضيف إلى تيتا ناقص 2 في بي على 3. نفس الشيء بالنسبة إلى السينيس اي 3 ناقص 2 في بي على 3. أما بالنسبة إلى في سي نكبرها قليلا حتى تظهر. بالنسبة إلى في سي لدينا زائد 2 في بي على 3، وهنا بالنسبة إلى السينيس اي 3 زائد 2 في بي على 3. هذا بالنسبة إلى تحويل بارك العكسي. نقوم بوضع هذا التحويل في سب سيستم حتى تكون المحاكاة أكثر تنظيم. نقوم بعمل create subsystem، نسمي كل جزء باسمه. لدينا هنا في ديريكت ريفيرونس، وهنا في كوادراتيك ريفيرونس، وهنا تيتا، والمخارج في ريفيرونس، في ريفيرونس، وفي بي ريفيرونس، وفي سي ريفيرونس. هكذا قمنا بعمل بارك انفرس. بعد الحصول على القيم المرجعية بالنسبة إلى في وفي بي وفي سي، نحتاج الآن إلى المحول الذي سيترجم لهذه القيم المرجعية إلى قيم حقيقية. سوف نحتاج إلى الجداء Math Operations، كذلك سوف نحتاج إلى Comparator Sum، كذلك سوف نحتاج إلى Mix و Demix، كذلك إلى Gain من أجل عمل المصفوفة الخاصة بالمحول الكهربائي، ونحتاج إلى Relay Comparator Hysteresis Relay. أوكي، هكذا أعتقد ما سنحتاج إليه من أجل عمل المحول. سوف نستقبل الإشارة الأولى، نقوم بمقارنتها مع بورتاز، أي أننا سنقوم بالتحكم أملي سينوزويدال. هذا البورتاز الذي سنقارن معه في ريفيرونس، ثم ماذا؟ مقارنة، أي يجب استخدام الإشارة نقص، ثم الريلاي لتحدد لي
بواحد أو نقص واحد. لماذا نقص واحد؟ الرجوع إلى درس محاكاة المحول الكهربائي لونديلر إلكتريك انفرتر. ماذا بعد؟ نقوم بنسخ كل من كومباراتير والريلاي من أجل في بي ومن أجل في سي. كذلك نقارنهم مع إشارة البورتاز. أقوم بوضعهم في ميكس حتى تصبح الإشارة عبارة عن شعاع. نقوم بضرب هذه الإشارة في بيس كونتيني. نستخدم كونستانت. نضع هنا قيمة VDC أو VDC على 2 كما رأينا في محاكاة لونديلر، مثلا 300 فولت. نقوم بالجداء هنا مع المصفوفة T التي تمثل مصفوفة المحول، نحولها إلى ماتريكس كجداء E، ومن ثم نتحصل في الأخير هنا على VA BC، ونضع في الأخير هنا دي ميكس من أجل تفريق الشعاع للحصول على VA BC. نقطة مهمة بالنسبة إلى البورتاز، سنضع القيم في اللحظة 0 واللحظة 1/2 في فريكونس بورتاز، والأخير 1 على فريكونس بورتاز أي دور بورتاز. نحدد نحن هذا التردد على حسب جودة المحول. نجعل القيم هنا مثلا 400 ناقص 400 400 ناقص 400. أوكي. نقوم بالتصريح بقيمة F بورتاز وقيمة T في الإعدادات. نقوم بالتصريح بقيمة F بورتاز و T في الإعدادات. نضع مثلا F بورتاز 5000 وهذه المصفوفة الخاصة بالمحول. نضغط ران، أصبحت موجودة في ورك سبيس. هنا لدينا شكل البورتاز. الآن نضع المحول في سب سيستم كالبقية. create sub system، نسمي كل باسمه. لدينا هنا VDC على 2 يعني القيمة التي ستدخل إلى المحول. لدينا هنا VA reference و VC reference. هذه تسميات فقط للتوضيح، ليست مهمة في المحاكاة، لكن عندما يرى VC reference، عندما يرى المستخدم هذا يفهم أن القيم التي ستدخل إلى المحول هي القيم المرجعية بالنسبة إلى VA و B و C. وبالنسبة إلى النتائج كذلك و VC. هكذا أصبح المحول واضح والقيم التي تدخل إليه وتخرج منه واضحة. انفرتر. الآن نحتاج فقط إلى تحويل بارك من أجل تغذية هذا المحرك. نستخدم كالعادة، نذهب إلى User Functions Function، نقوم بعمل تحويل بارك. نحتاج إلى ميكس أولا لإدخال VA و VB و VC، وكذلك نحتاج إدخال ثيتا. لدينا أوميجا، إذن يجب استخدام التكامل. بعد التكامل نحتاج إلى
تيتا. هنا ليست تيتا، نسميها أوميغا. أوميغا لأنها ستذهب إلى التكامل لتعطينا تيتا. يعني أوميغا هنا، أوميغا. تحويل بارك أو مصفوفة بارك ماذا تقول؟ قوم بكتابة الجزء الخاص ب VDirect. لدينا جذر 2/3 مضروب في VA المتمثلة في E1 في كوسينيس تيتا. كوسينيس تيتا متمثلة في E4 زائد E2 المتمثلة في VB في كوسينيس تيتا المتمثلة في E4 ناقص 2 في B/3 زائد E3 المتمثلة في VC مضروبة في كوسينيس تيتا المتمثلة هنا في E4 زائد 2 في B/3. نغلق القوس. أوكي، القوس الخاص بالكوسينيس والقوس الخاص بالطرف الأول. أوكي، هذا بالنسبة إلى VDirect. ننسخ هذه المعادلة من أجل في كوادراتيك. فقط نغير الإشارة هنا إلى ناقص ونغير الكوسينيس إلى سينيس. أوكي، الناتج سيكون في ديريكت وفي كوادراتيك. نضع كل هذا كذلك في سب سيستم. نسميها بارك ترانسفورميشن. المدخل الأول هو في A، الثانية في B، الثالثة في C، والأخيرة أوميغا. هنا ليست لدينا أوميغا R وأوميغا S، لهذا عندما نقول أوميغا تعني أوميغا S. والمخرج هو في ديريكت وفي لم يقبلها لأن الاسم متكرر. نسمي مثلا في ديريكت مع سباس وفي كوادراتيك كذلك سباس. هكذا نكون قد قمنا بعمل تحويل بارك. نقوم بتغذية في ديريكت وفي كوادراتيك. نقوم بتكبير الكتابة فقط حتى تكون أكثر وضوح. نقوم بالتصريح أو التأكد من التصريح بالبارامتر الخاص بالتحكم والآلة. انفرتر. أضع هنا سكوب. لماذا؟ لأراقب القيم المرجعية والبورتاج. 4. كذلك أراقب القيمة المرجعية مثلا بالنسبة إلى A والقيمة الحقيقية بالنسبة إلى A. أوكي، نقوم بوضع فيكسد ستاب إلى 0 مثلا 4 أصفار 1. نضغط على ران. كما نرى هنا أن النتيجة ليس بها مشكل، وأن التوتر المرجعي والتوتر الناتج من المحول. كما نرى أن نتيجة التوتر ليس بها أي مشكل. كذلك بالنسبة إلى السرعة ليس لدينا أي مشكل، فالسرعة دائما تعود إلى القيمة المرجعية. أما E-Direct كما نرى هنا لا تساوي 0، وإي كوادراتيك والقيمة المرجعية هنا يوجد مشكل، فإي
كوادراتيك دائما صفر، وإي ديريكت دائما لديها قيمة غير الصفر. والمبدأ الذي أسسنا عليه هذا التحكم هو أن إي ديريكت يجب أن تكون دائما صفر، وإي كوادراتيك هي من تتحكم في العزم. إذن للتخلص من هذا المشكل أقترح أن نقوم بوضع المحول جانبا ونقوم بتغذية الآلة مباشرة بالقيم المرجعية لنتأكد أن التحويل والتحكم ليس فيهم أي مشكل. نعيد الضغط على ران. هنا فقط أقترح أن نضع لا شارج كوب ريزيستون قيمة معتبرة حتى نلاحظ الفروق. أوكي. كذلك نعيد الضغط على ران. ليس لدينا أي مشكل في السرعة. هنا استخدمنا قيم كإي وكبي 0.05 و1. يمكن تغيير القيم الخاصة بكإي وكبي لتحسين أداء السرعة. كما نرى هنا النتائج ليس لدينا مشكل مع إي كوادراتيك دائما مع القيمة المرجعية إي كيو ريفيرنس، وإي ديريكت دائما صفر. إذن ليس لدينا مشكل سواء في تحويل بارك أو تحويل بارك العكسي. إذن المشكل في المحول، يجب تغيير إعدادات المحول للحصول على القيم طبقا لما خططنا له. هنا بعد تجريب مجموعة من الإعدادات توصلت إلى اقتراح هذا المحول باعتبار أن VDC على 2 تساوي 100 فولت. كذلك بورتيز سيتبع لنضمن أن البورتيز دائما أكبر من قيمة في. نعيد الضغط على ران. كما نرى هنا هذه نتيجة السرعة، نتيجة مرضية جدا وليس بها أي مشكل. القيمة المقاسة دائما تتبع القيمة المرجعية. كذلك بالنسبة إلى إي ديريكت تقريبا دائما صفر، وهذا هو المبدأ الخاص بهذا التحكم. كذلك هنا إي كوادراتيك دائما تقريبا مع القيمة المرجعية، وهذا هو العيب الذي وجدناه قبل قليل وقمنا بإيجاد الحل له انطلاقا من تغيير إعدادات المحول. بالنسبة إلى إعدادات المحول تتغير على حسب الاستطاعة الخاصة بالمحرك أو لا تونسيون نومينال الخاصة بهذا المحرك. هنا نقطة أردت الإشارة إليها بعدما سألني عليها أحد الطلبة. هنا لدينا تردد بورتيز، لا فريكونس دي بورتيز. بطبيعة الحال هذا التردد أكبر من التردد المرجعي، ولكن كم تكون قيمة هذا التردد؟ نحن نعلم أن المحول كلما كانت القيمة المعطاة إلى المحرك قيمة أقرب إلى القيمة المرجعية فإن هذا المحول أداؤه جيد. ونحن نعلم أن قيمة تردد البورتيز كلما كانت عالية كلما كانت هذه القيمة أقرب إلى القيمة المرجعية. إذا كنا نهتم إلى هذه الإشارة يجب أن تكون أقرب إلى الإشارة المرجعية، فإنه من المستحسن أخذ أكبر قيمة لهذا التردد مع الأخذ بعين الاعتبار الأجهزة المستخدمة لتوليد هذا التردد، ومراعاة كذلك العناصر الإلكترونية الموجودة في المحول ما هو التردد التي يمكنها استيعابه. ومن ناحية أخرى إذا كان الأمر لا يهمنا أو إذا كنا لا نهتم إلى نوعية هذه الإشارة ونهتم إلى الضياع، فنحن نعلم كذلك أنه كلما كان لا فريكونس دي بورتيز عالي كلما كان نمبر دي كوميتاسيون عالي، فيسبب الضياع الخاص بالقفل والغلق. إذن هنا لدينا خيارات عديدة لاختيار هذا التردد على حسب الحاجة. إذا أردنا نوعية إشارة نختار تردد عالي مع مراعاة المعطيات خاصة من جهة المحول ومن جهة مولد الإشارة. ومن ناحية أخرى إذا أردنا الحصول على أقل ضياع فنستخدم أقل تردد
مع جودة أقل للمخرج الخاص بالمحول. إلى هنا أصدقائي نكون قد أنهينا هذا الجزء، وإلى اللقاء إلى دروس أخرى إن شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.